السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة إن شاء الله هنسطب دروبل ده برضو سوليوشن أو برنامج بيتعمل بيه ويب سايت. ندخل على موقع دروبل هنا زي ما انتم شايفين دروبل دوت أورج، برضو مش دوت كوم زي ما اتكلمنا قبل كده في الوردبريس. هندوس على بيلد في داونلود أند اكستند. داونلود أند اكستند هتلاقي فيه هنا ريد ريليز نوتس. طبعا انت ممكن تعمل داونلود دروبل زب على طول، بس انا بس بوريكم الفيرجنز او الاصدارات اللي كانت قبل كده اتصدر. دي كل الاصدارات 9 4 3 وهكذا قبليها، كل دي اللي هي اصدارات رقم 9. احنا وهنا في الاخر فيه هتلاقي فيه نوتس للريليز اللي موجودة. اخر حاجة اللي هي طبعا 9 4 5 بيقول لك ان هو الابديت بتاعه ايه، و ايه اخر حاجة الايشوز اللي هي كانت موجودة وبناء عليه صلحناه في تشينجز من اخر حاجة 9 4 4. نبدأ ننزل اللي هو 9 4 5. ادي داونلود، هننزل داونلود زب عشان احنا دلوقتي بننزل على ويندوز. ندوس عليه اللي هو 9 4 5. تمام، هو انا منزله هنا اوريدي. هنيجي دروبل 9 نعمل له كوبي وندخل هنا بيست في ال www وامسر وام 64 www هتلاقي فيه دروبل 9 4 5. نعمل له اكستراكت هير زي ما انتم شايفين كده. ادي الدروبل 9 4 5، نسميه برضو الاسم اللي احنا عايزينه ونسميه مثلا ايه دي ار بي. ادي الاي دي ار بي ال. قبل ما نشتغل عليه طبعا نعمل الداتابيز، نخش على الويب سيرفر PHP admin PHP admin 52. هنعمل نيو داتابيز نسميها برضو ادي دي ار بي ال 2022 ونختار اللانجوج عشان بعد كده نقدر ندخل فيها اللغة العربية. ادي في اليو تي بي يونيكود سي اي نقول له كرييت. احنا دلوقتي عندنا داتابيز دي ار بي ال 2022. نعمل يوزر، احنا ممكن طبعا اساين يوزر تاني بس خلينا دلوقتي نعمل يوزر ليه. هنسميه تيست مثلا 2020 والباسورد هنقول له اوكي. تمام، ادي الداتابيز دي ار بي ال 2022 واليوزر تيست 2020. ونيجي هنا ننادي عليها بلوكال هوست. هنقول له اي دي ار بي ال. نبدأ نسطبه اللغة، برضو ممكن تختار أي لغة ومنهم بيدعم اللغة العربي أي حتى في الآخر خالص. نختار الإنجليش هنا دلوقتي save و continue save and continue. على فكرة هنا في ديمو ممكن تختاره بحيث إن حاجة بس سامبل. database name احنا قايلين الاسم بتاعنا DRPL 2022 DRPL 2022. اليوزر نيم قلنا تيست 2020 والباسورد save and continue.
ونكتب هنا السايت نيم مثلا نسميه برضو my first website. الايميل زي ما انتم شايفين هنا هنقوله مثلا @best.com. username فارس. باسورد برضو المفروض طبعا الباسورد تبقى قوية. احنا بنكتب هنا حاجة بس عشان نعمل ويب سايت. وايميل ادرس المفروض اهوت وهكذا. وهنا طبعا ديفولت كاونتري لو انت هتكتب البلد بتاعتك وهكذا. ونعمل سيف اند كونتينيو. وكده بقى عندك ويب سايت زي ما احنا شايفين. طبعا ده كل ده سامبل في الاول وكل ده قابل للتغيير. وادي المنيوز بتاعتك كلها. وادي المانج لو انت عايز مانج الكونتنت والانستراكشر الابييرنس وهكذا. كل ده هنتكلم عليه بعد كده ان شاء الله في فيديوهات تانية. هنا لو هتعمل edit هنا لو هتبص الويب سايت. وبرضو نقول ادي الملفات بتاعت الويب سايت. ادي الكور. في حاجة اسمها الكور في الدروبل اللي هي الملفات الأساسية. وبعد كده فيها الموديول برضه هنتكلم عليها والبروفايل والسايتس والثيم وهكذا. وكده عملت ويب سايت بالدروبل في دقايق معدودة. متنساش تدوس لايك وسبسكرايب عشان يجيلك الفيديوهات بصفة مستمرة. شكرا. السلام.